الوداد، اهم حاجة اللي قوية عند الوداد هو الرئيس ديالهم الناصيري. شوف شحال من رئيس دوز في الرجاء وباقي شاد وباقي غيلعب demi-finale، وحنا دائما في مشاكل. ناصيري شحال باقي ليه؟ باقي ليه جوج ويدير تا هو شي نجمه ديال الرؤساء الرجاء. باقي ليه غير جوج. دوز بودريقه، مورا بودريقه جا حسبان، مورا حسبان جا اوزال، مورا اوزال جا الزيات، مورا الزيات جا اندلسي، مورا اندلسي أنيس. انيس، مورا انيس بدراوي. بدراوي، مورا بدراوي غيجي دابا بودريقه. باقي ليه جوج ويدير النجمه. كيفاش غيجي دابا بودريقه؟ غيجي بودريقه حيت هو اللي كاين دابا، مورا غيدير النجمه، غيدير الوداد النجمة ديال الرؤساء. قال لهم شكون الرئيس وداك الشيء. هذيك التسريبات، واش هذيك التسريبات ولا شنو؟ لا. ما لا، دابا واش شي واحد مقدم officiel؟ باقي واحد مقدم officiel. حيت دابا الاجواء زير اللي كاينة. عاد. انت اللي غتقول لي، انت متبع شويه، انا ما متبعش مزيان. انت اللي غتقول لي، mais كيف قالوا الجمهور ولا كيف كيهضروا الجماهير، مهم جدا الاستقرار. شفنا رؤساء اللي جاو خدموا واحد الوقيته وداك الشيء، ولكن ما دارتش معاهم. بحال دابا حسمان فاش جا ب0 درهم، ولكن السيد دار بزاف ديال الامور ايجابيه، الجمهور. حسبان راه هو اللي فتح الطريق للرجاء باش ترجع الواجهه. الواجهه، لا افريقيا، لا على المستوى الوطني، على مستوى الالقاب، لان بعد المرحلة ديال الفارغ اللي عاش فريق الرجاء الرياضي في الفترة الاخيرة ديال بودريقه، راه اللي جا وجاب اللاعبين راه هو حسبان. دا بهذيك الازمة والصراعات اللي كانت دا titre ديال كاس العرش، من بعد منه دار deuxième. classa troisième باش دار la CAF مع محمد فاخر، وكان مجموعة ديال اللاعبين اللي جاو فيهم حدراف، فيهم كذا، فيهم كذا، وهما هذوك اللاعبين اللي داو الكاف مع الزيات. بمعنى العمل راه بدا من ديك الفترة ديال حسمان بدا العمل، وكيف ما قلتي ب0 درهم. يعني لو كان هذا الرئيس توفرت ليه الظروف وكمل واشتغل وما كانش المعارضة وما كانش صراعات مع المنخرطين وما كانش الجمهور، واش عمرك شي رئيس يلاه بدا سيمانه خرجوا الجمهور بوقفات وكذا؟ يعني افه الرجاء راك قلتيها، كنقولها ديما، هي المحيط ديالها. راه ما كاين حتى شي واحد خارج على الرجاء اكثر من مواليها والمحيط ديالها، ودوزوا زعما جميع الرؤساء بجميع الالوان اللي بغيتي تقول. دوزوا بودريقه كما كنقولوا مول الشكاره، وبدا وخدا تجربه وعاشت مع الرجاء حقبة مزيانه. من بعد دخلوا للمشاكل ودخلوا للنزاعات ودخلوا لهذا. بعد منه جا حسبان، كنقولوا 0 درهم، ولكن كاينه التجربه، كاينه الشخصيه، نجح في انه يجيب جوج ديال عجبتني la déclaration اللي دار حسبان عندكم في Sport 1. قال لك اول حاجة خص الرجاء تبدا بها هي الكراطه. خص كراطه، وقال لك كبيره، ماشي كراطه كبيره، لانه هو عارف المحيط. Coupe du monde des clubs. خصها اكبر من هذيك بالنسبة للرجاء على هذا الشيء اللي واقع فيها، لان عارف المحيط وعارف شنو فيه. واحد اللي فاهم، عارف التوجهات ديال الجميع وعارف شنو خصو يدار في الرجاء. ملي كيقول لك الرجاء حاليا خصها تنسى واحد العامين الالقاب، راه يعي ما يقول، كما كنقولوا كيعرف اش كيقول. راه قال غلام قبل منه، قال انا هذا العام ما غنلعبش على les titres، غادي نصوب فرقه، وصوب فرقه، ومن بعد لعب على البطولة وداها، ومن بعد classa deuxième، وبقى ذاك الجيل ديال محسن متولي وحقي وهذا والحاج وكذا كيلعب سنوات وداو القاب والقاب. مع ان الرجاء خصها تبنى داخليا باش على المستوى الخارجي وعلى المستوى المنافسة ديال الالقاب تكون قويه. ولكن خصك رؤساء بحال حنا كنهضروا على ماشي خصك رؤساء، هو خصك المحيط، محيط. اللي يخليك تخدم، لان الرؤساء راه دوزتي بودريقه، دوزتي حسبان، دوزتي الزيات وداو القاب، دوزتي اندوسي دا القاب. المحيط فاش كيكون رئيس قوي كينقي المحيط. انا نعطيك مثال صغير، سميتو غلام، انا باقي عاقل، خرجوا داروا لي وقفه قدام الباب، جمعيات والحيحه وحنايا انتدابات وحنا، وخرج عندهم: السلام عليكم. وعليكم السلام، يا شحب الخاطر، انت شكون؟ انت رئيس الجمعيه، جيب لي ال dossier ديالك، شوف واش قانوني، شكون انت؟ يلا سير حيد من هنا. بغيتو انتدابات؟ ما نديروش انتدابات. هاد الانتدابات ديال اللعاب ديال 150 180 هاد الهضرة ما كايناش. اللاعب المخير في بطوله كيسوى 50 مليون، دا بطوله ودار deuxième وخلى مليار في ال compte. قدر عليه شي واحد؟ قدر عليه المحيط؟ شوف عليه الجمهور؟ خرج عليه. الفتره، اسمح لي، لا باش تفهم عادل، الفترة اللي كانت ما كانش مواقع التواصل الاجتماعي، ما كانش فيسبوك، ما كانش بزاف الحوايج. نسولك سؤال. بلاتي. نسولك سؤال. اللي كتهيج الجمهور. سؤال، دابا غلام دابا رئيس الرجاء غيأثر فيه شي واحد في هادو؟ السؤال، واش غيأثر فيه شي واحد؟ شوف الظرفية الحالية. تقدر تاثر فيه. علاش؟ لان الدرجة اللي ولاو كيهيجوا بها الجمهور، الناس الفيسبوك، ومن قبل راه واخا كانوا كيجيو الوقفات راه ما كيجيوش يسبوك ويعايروك ويبداو يسبوا لك في والديك ويديروك ينتقدوك، يخرجوا مثلا يديروا كذا. هادشي اللي ولا دابا من داخل الرجاء، من داخل الرجاء انت رئيس كتخدم وواحد اخر من موراك كيحارب فيك، ما باغيكش تنجح. دابا انا كنت كناقش ديك النهار كيقولوا لا، وقلت لهم واش كاين اكثر من النجاح اللي تحقق مع سلامي؟ واش كاين اكثر من زياد غادي مع الرجاء؟ كتقولوا دات الالقاب، واحد ناجح دا القاب، شنو خصو يبقى واحد 4 سنين 5 سنين لانه ناجح؟ علاش غيمشي من الرجاء؟ واحد جا لقاك ما ديتيش 7 سنين بطوله، داك بطوله، لقاك 15 عام ما مشيتيش نصف النهائي، داك في عمرك في التاريخ مشيتي جوج النهائيات، داك الكاف وداك. واش ناجح ولا ماشي ناجح؟ donc علاش غدير عليه وقفه؟ ماشي ناجح. علاش غدير عليه؟ ماشي ناجح. باش تفهم شنو التاثير ديال المحيط. فاشل بالمنطق ديال هادو الناس فاشل، والفشل ديالو راه هما كيخلصوا عليه دابا، كيخلصوا عليه لان هما دوزوا. دابا انا كنحسب خلص. ها لا مازال ما تخلص، تخلص ويلموت، تخلص الشاب، كل شيء تخلص الا هذاك اللي دار الانجازات ما يتخلصش، هذاك حيت ولد الفرقة خصو يسكت. فهذا شوف، الى المحيط ديال الرجاء فيه مشاكل، خاص رئيس قوي فاهم اشنو خصو يدار وعنده الشخصية ولا عنده يعني الصراحة مع الجمهور. يجي حسبان دابا باقي ما كاين لا رئيس لا والو، كيقول لك بغيتوني نساو الالقاب ونقيو المحيط ونبداو خدامين بوليداتنا وكذا وكذا باش نحققوا الالقاب. انا متفق مع التوجه ديالو ومتفق مع التصريح اللي دار في سبور، لانه فعلا الرجاء هادشي اللي خاصها تنقى من الرجاء. من سنوات هذه خدامه على ال litige. ها هو دابا حنا كندويو هذا الشهر مليار مليار، ورفلي، سيف الدين العلمي، غرب وبن حليب، مليار 216 في 100 في 226 في 534، 4 مليار 4. عاد شوف داكشي اللي غيطيح وشوف داكشي اللي مازال كيتسال. معناه واش الرجاء غتبقى خدامه حياتها كاملة على les litiges؟ الرجاء خصها تتسالي مع les litiges وتدوز المرحلة ديال فلوسنا كنصرفوهم على ولادنا وكنصرفوهم على الفرقة وكنخلصوا اللعابه في الوقت وكنضربوا على les titres ونرجعوا للمكانه اللي كانت فيها. راه في عز الازمة الرجاء حقق، راه ماشي الرجاء ما قادرش تحقق القاب، ولكن كتحقق الالقاب وكتبقى تدور في الدوامة ديال المشاكل. لا، خصك تخرج من الدوامه. راه وسط هادشي الالقاب والفلوس اللي ربحت الرجاء خيالي. ولكن شنو اللي ما خلاش؟ هما les litiges. الغرق. هو الغرق، هو les litiges، هو. عرفتي علاش les litiges؟ ان بزاف الناس هضروا على بودريقه، بودريقه اللي الوقيته اللي دوز فيها دوز العز ديال الكره ديال الرجا. دابا الرجاويين فاش كيجيو يهضروا ولا كيبغيو يشدوا في الوداد ديالو كيشدوا كيقولوا حنا finale ديال coupe du monde داروا بودريقه، حنا l'académie بودريقه. ولكن من بعد شنو اللي خلى الرجا تغرق؟ هو كيجي مدرب كيجيب لك اربعة خمسة ستة اللعابه ما كيصدقوش، الجمهور كينوض يحيح، كضطر تعاود تجيب اربعة خمسة سته. مشى بودريقه دارها حسبان، مشى حسبان دار الزيات، مشى الزيات دار احنا دابا هاد العالمي وهادو اللي كنهضروا عليهم راه جوج ثلاثة المكاتب. هاد العالمي راه 500 وكذا و40 مليون. راه 534. جا دار 30 دقيقه، لعب 30 دقيقة في الرجاء، 534 مليون. ها هو واحد لعاب واحد. الزيات جا، الجمهور خصو انتدابات، الزيات ها هو جا، انت شحال؟ 500، انت شحال؟ 450، انت دير بطوله 50، انت بقى كيشير يشير يشير. ها هو مشى خلى موراه هذا بقى 500 وهذا 400 وهذا 500 وهذا جا من موراه الاخر la même chose. خصنا نجيبوا لعابه، بن حليب حتى هو لا، دخلنا في الصراعات الشخصيه، لا الكاتب عام لا قال لي لا تجيب دخل هذا لا غنربحوا. ها هو طاحت 200 وصرف. شوف دائما الجمهور انت باغي ترضي الجمهور باش ترضي من انتدابات. راه النصيري وقفات ما جابش لعاب، دا Champions League وبطولة دار اربعة ديال الفينالات. فين كاين المشكل؟ كاين المشكل. علاش الرجاء ما عندهاش ولادها؟ كاين المشكل في اللي كيسير، ان خص تكون عنده الشخصية باش يقول هذا الشيء للجمهور. حباس. وكاين المشكل بان خاص كل واحد يعرف حدود الاختصاصات ديالو، حدود فريق الرجاء كله بمكونات ديالو، خص كل واحد يعرف شنو الحدود اللي ليه واللي عليه كمكون من المكونات ديال فريق الرجاء الرياضي. تخدات التجربة ديال جميع الرؤساء وتخدات التجربة ديال البدراوي اللي قلتها من نهار بدا، قلت راه البدراوي واخا يجيب 10 المليار وما كانتش النتائج في الاخر ديال السيمانة راه بحال ما دار والو. راه المحيط ديال البدراوي الا ما كانش في المستوى وكيوجهوا الاشياء اللي هي صحيحه. ها هو دابا البدراوي ملي غتسمعوا غيخرج يهضر وغتسمعوا. كيتكلم على الناس اللي غلطوه والناس اللي داروا، لان واحد ما عندوش تجربه كان خصو ناس اللي يدوروا به يكون عندهم تجربه ويكون عندهم العقل، ماشي العقل ديال المضاربة والعقل ديال الطاقة السلبيه، العقل ديال انه يوجهوا بان الرجاء هاش محتاجه، ما محتاجاش ضرب مع الصحفيين ولا مع المنخرطين ولا ن écarter الناس اللي عندهم تجربه، بالعكس محتاجه المكونين ديالها كاملة تكون، ولكن في هذا الاطار، في هذا السياق، لان الرجاء اليوم كانوا كيقلبوا على رئيس اللي عنده الفلوس، البدراوي راه عنده الفلوس وعطاه الفلوس وغادي يجي الجمع العام وغاي يبرهن فين تعطات الفلوس، ولكن المحيط اللي معاه ما خلاش انه يتخذ القرارات اللي هي في صالح الرجاء الرياضي ولا القرارات اللي تخليه انه يمشي بالرجاء الامام. اليوم كنهضروا، غنبداو نهضروا على مرحلة ما بعد البدراوي، ولكن مرحلة ما بعد البدراوي ماشي بنفس المشاكل وبنفس العقلية وبنفس الاخطاء اللي دارت. قلتي واحد القضية مهمه، قلتي بدراوي، جابوا بدراوي ياك، البدراوي على اساس انه ملياردير غيجيب الفلوس مزيان، يمكن نسخه مطابقه للناصري في الوداد، mais ما عندها علاقه. الناصري كاين ناصري واحد، كاينين جوج، ناصري واحد طريقه الناصري كانت عنده تجربه، الناصري سير مع اكرم 4 سنين هذا هو الفرق، اكرم هذا هو الفرق، عارف وعنده الطريقة والاسلوب ديالو. غير الوداد تختلف، الوداد تختلف. لا الناصري peut-être في الرجاء ما ينجحش، ولكن الناصري في الوداد ينجح. علاش؟ ان الوداد ultra وحده، جمهور واحد، مكتب واحد، منخرطين واحد، غاديين مع واحد، نجح معاه يموتوا معاه، يدافعوا عليه، يتقاتلوا معاه، يمشيو معاه. الرجاء لا، انت كتجي كتلقى هادو كيجروا اليسر، هادو كيجروا اليمين، الاخر كيجروا لهيه، هادو كيمشيو هنا، هادو كيمشيو هنا. بدراوي راه جا، علاش جا؟ جا بالفلوس. راه بدراوي خسر واحد 2.5 المليار ولا واحد 2.5 المليار ونص، ولكن واش بانت لك؟ بانت لك 2.5 المليار ونص؟ المشية اللي جا بقاو كي orienter يو فيه غير داكشي اللي فيه المصلحة ديالهم. اما دابا البدراوي اتخذت تجربه وحتى جبد واحد 2.5 المليار ونص. فكرني انا في شي رئيس في التاريخ الرجاء، فكرني فيه عطاه 2.5 المليار ونص. لا، ما كاينش، ما كاينش، ما كاينش. فكرني بودريقه oui، تا هو فاش جا في الاول جبد 1.5 المليار ولا جوج، تا هو جبد، ومن بعد ما دارتش، دارت الغرق. ولكن فكرني انا في التاريخ الرجاء ملي الرجاء بدات الكره، فكرني شي رئيس عطاه 2.5 المليار ونص من جيبو، تقدر تقولوا لي؟ لا، ما كاين، ماشي ما نقدروا لك ما كاينش، ماشي ما عارفينش، ما كاينش. ما كاينش. ما كاينش. ما كاين. اذا واحد جا جبد الملاير ما دارتش الكره، انا درت اللي عليا، جبدت الملاير، جبت داك الشيء اللي قديت عليه. انتوما نهار الاولاني قال لك حيد من المنخرطين، ما عندنا ما نديرو، حيد من المنخرطين شويه، لا بغينا. حيد الكرارس، حيد الكرارس، حيد الكرارس. دابا ولاو كيقولوا لي التالي حيد، ماشي هما. لان من غرق ما بقى حدا حتى واحد، كل شيء هرب باش ما تحسبش عليهم الفاشل، يتحسب عليه هو. هو البدراوي سيدي بالمنطق ديالكم وباللغه الكلام ديالكم فشل. يلا ونشوف المرحلة ما بعد. دابا حنا دابا شكون اللي خلاه يفشل؟ اللي خلاه يفشل راه قلت انا، قلت النهار الاول، راه المحيط كيلعب دور كبير، المحيط وفيه بزاف، فيه المنخرطين، فيه الناس اللي هما مسيرين في الرجاء، في الاداره، فيه بعض الصحفيين اللي كانوا مقربين وكانوا كيفتيو الراي تا هما وكيعطيو اراء في الاتجاه ولا في هذا الاتجاه ولا في هذا الاتجاه. فبزاف الناس اللي كانوا محيطين بالبدراوي ومع البدراوي اليوم تخلاو عليه. علاش؟ لان بالنسبة لهم سال البدراوي، المرحلة ديالو سال، ولكن سال البدراوي راه ما سالتش الرجاء، والرئاسه ولا البدراوي راه ماشي هو المشكل ديال الرجاء. راه حنا كندويو دابا على ستة ولا سبعه، واش كلهم فيهم المشاكل؟ هاد الرؤساء اللي دازوا واش كلهم فيهم المشاكل؟ راه حققوا القاب وراه ربحوا ترجي وربحوا على برا وجابوا des qualifications، جابوا النتائج اللي هي مزيانه وداروا اشياء اللي هي مهمة في الرجاء. ولكن علاش ما بقاوش؟ لان المحيط، لان الحروب اللي كاينه في الرجاء، لان الصراعات الداخلية اللي كاينه في الرجاء، لان الضغط ديال الجماهير اللي احيانا كيطالب اكثر من داك الشيء اللي خصو يدار بالواقع ولا بالوضعيه اللي فيها الرجاء. كل هادشي كيخلي واحد الرئيس كيولي باغي يهرب، اي سير يهرب. راه الاندلسي راه جاب 14 المليار، راه قال لك انا ما غنمشي حتى غنلعب البطولة العربيه، وجابها، جاب 6 المليار، ولاو كيقولوا لي شفار، مع انه ما مادي حتى شي حاجه، راه تصرفات غير راه التقرير المالي غيبان كل شيء. ملي كتسمع انت جايب 10 المليار ولا 11 المليار من 16 مليار بقات لك، يعني من المداخيل حيتي les agents، حيتي الكريدي ديال الجامعه، حيتي كذا، وخلصتي بهم اللعابه، واستطعتي انك تطلب من اللعابه باش ينزلوا 20%، يتنازلوا 20%، وخلصتيهم باش يولي ال compteur zéro، باش الرئيس اللي غيجي من بعد منك يدخل مرتاح ويبدا خدام، وتجي في الاخر تبدا تسمع السب والشتم وكذا. شنو اللي غيخليك مثلا تجي للرجاء؟ حتى شنو اللي غيخلي هذا الرئيس اللي غيجي من بعد البدراوي ويعطي فلوس؟ واخا نعطيك مثال صغير، موراه جا انيس محفوظ. انيس محفوظ هذوك اللي معاه كنختلفوا معاهم في الافكار، ولكن فاش جينا نشوفوا après الناس كانوا خدامين، جابوا des sponsors، داروا بزاف ديال الامور ايجابيه، ما خلاوهمش. اقزام 6 شهور اقزام داروا بها ال buzz اقزام، ولكن فاش مشاو الاقزام وشنا شنو خلاو، وفاش كانوا خدامين وشنو داروا، الناس كانوا خدامين. علاش ما تعطيش الفرصة الكامله؟ حنا ديما نبقاو تابعين الجمهور اش كيقول. لا خسرنا ماتش، اما الماتش ديال الاهلي الرجاء normalement هي اللي كانت خصها تكاليفا، لا aller لا retour. match l'aller داروا exceptionnel، ساقنا داك الصنداله في وضح النهار، في العالم كيتفرج فينا، عطى بيلانتي شافو غا هو المخرج، حتى واحد ما شافو. صاقونا في l'aller، جينا في ال retour صاقينا وكنا نربحوا à l'aise، ما عندناش اشكال على ماتش. صحاب ال buzz، كل واحد بغى يدير ال buzz على بالطريقة، اقزام اقزام اقزام. ولكن كيفاش مشاو هاد الاقزام وشنا التقرير المالي ديالهم وشنا les contrats اللي داروا، الناس كانوا خدامين. شوف، ما كنخليوش والو، ما كنخليو حتى واحد. هو المشكل اللي كان مشكل النتائج، كان تسير بالنسبة للتسير كان تسير ايجابي. غير بلاتي نكمل الفكره. الرجاء كانت لعبه على البطوله، بقات نقطة بينه وبين الوداد، كانت quart de finale ديال كاس العرش ولا demi-finale، داك quart de finale ديال quart de finale ديال كاس العرش، وكانت Champions League à deux doigts de passer وتقصي الاهلي. l'arbitre ساقها في واحد بيلانتي شافوا واحد في العالم. اسمح لي، الراجل النتائج كانت يمكن الاختلاف، المشاكل ما هو شخصي، surtout بعض الاختلافات في وجهه النظر، ولكن فاش جينا نشوفوا le fond اللي ما كانوش كيعرفوا يهضروا عليه، les contrats في الموتس كذا، هذه هو اللي كان فيه المشكل. هو الاختيارات. المغرب هو المغرب رابح 5-4، رابح لبنان في البطولة العربيه، à l'aise ربحوهم. سير سيدي كمل. هو انا ملي نتكلم كنتكلم على الاختيارات، لان حتى الاختيارات كيتحملوا فيها الناس المسؤولية كمسيرين. متفق انا وياك. ملي كتجي كتحيد الشابي كدير ويلموت والنتائج تراجعات وكان الاقصاء، من بعد جبتي رشيد طوسي، النتائج راه في العهد ديالو ما مشات البطولة ومشات العصبه. يعني لو كانت نتائج ايجابية علاش غيقول لهم سيروا؟ وكانت تسير في المستوى، يعني المستوى تسير كانت تسير في المستوى، ولكن كانت اخطاء، مشكلة كانت اخطاء اللي هما يتحملوا فيها المسؤوليه. اخطاء دائما، ما كاينش ما كيديرش اخطاء. الناصري انجح رئيس في التاريخ ديال الكره المغربية في ال10 سنوات الاخيره، تا هو كيدير اخطاء. كون كان درت اخطاء، واخا تكون ناجح كدير اخطاء، ولكن المشكلة هي بعض المرات كنكذبوا على راسنا. حنا الرجاء العالمي، كاتبين على راسنا حتى كنوليو كيسحاب لينا راسنا راه كلشي خصنا نربحوه. الشريف، اش درتي في 20 عام الاخيره؟ انت الرجاء، انت درتي اشنو درتي في ال20 عام الاخيره؟ ما درتي والو. اذا الا تقصيتي في quart de finale مع الاهلي راه هذا هو العادي. علاش غتكذب على راسك؟ ولا تقصينا مع الاهلي نحيدو مكتب والحماق هذا. علاش؟ pourquoi؟ علاش؟ حنا الرجاء شنو؟ شكون الرجاء؟ الرجاء في ال20 عام الاخيرة واحد دا فيها بطوله، هو السلامي واحد، ودا بطوله عربيه، و l'exception هي demi-finale ديال ال Champions League، بطوله عربية وبطولة وحده دار السلامي. جريتو عليه؟ لا ما كنفرجوش، كتضحك عليا. لا راه هادشي اللي كنقول لك انا، اللي غنفهموا المشكل الراجل الحقيقي في المحيط ديالو، يعني اللي غيجي وغينقي المحيط وغيعرف يتعامل مع المحيط وغتكون عنده الشخصية باش انه يمتص ولا يتحمل الضغط ديال الجماهير ويصبر، وحتى الجمهور خصو يصبر، يعرف بان المرحلة اللي داخلها فريق الرجاء مرحلة ديال الازمة على جميع المستويات. بالتالي ملي تكون عندك ازمه. بيت واعر، بيت واعر، بيت السادس، بيت واعر للمنتخب الوطني المغربي. الجول ديال لبنان بايلو حبيدو في ال centre، تلاح عليها بال ciseau، رجعها في الشبكه. بيت زوين ديال المنتخب الوطني المغربي. شو الطريقة باش جاية باش رجعها بال ciseau؟ بيت زوين، 6-4 للمنتخب الوطني المغربي مع المنتخب اللبناني في اولى مقابلات ديال البطولة العربيه. d'accord، حنا باقيين معكم، اسمح لي بالعودي خويا، دائما في راديو مارس. كيف قلنا، الرجاء فين ما بغاش يسالي ديال الرجاء، يمكن المحيط هو اللي خارج على الرجاء، وخير دليل ديال هذا المحيط اللي خارج على الرجاء هو البدراوي. بدراوي جا. السيد جا باغي يعاون، باغي يجبد الملاير، باغي ما عرف شنو يدير للرجاء، واخا هو ما عنده علاقة لا براجا لا بكره لا بتا شي حاجه، ولكن دخل في ال mode ديال الرجاء. السيد ها هو دابا جاب 2.5 المليار، كيقول لك سير في حالك. او سير في حالك، علاش نمشي في حالي؟ انا جيت باش نجبد الملاير، انا كنجبد في الملاير. النتائج ما دار، صافي، حيت النتائج ما دار، حيدوا رئيس، حيدوا مكتب، جيبوا واحد اخر، جي هذاك الواحد اخر. اللي غيجي غيعطيك اكثر من 2 المليار. واعطيني في التاريخ الراجا شكون عمرو واش عطاها. غيعطيك اكثر من 2 المليار؟ jamais. الا ما غيعطيش اكثر من المليار، بمعنى ممكن تسير الرجاء بطريقة اخرى، ياك؟ ولكن رجا هاد صحاب الطريقة- الفرونسي. بلاتي، بلاتي. رجا oui، on va faire التكنولوجيا. هاد الطريقة اخرى، اشنو؟ أشنو؟ راه عندك ال litige، يعني ما غتبقى تلعب على القاب. علاش هذا البدراوي كنت كطالبه هو بوحدو؟ بوحدو خصو يدي كلشي، Champions League ويضرب الاهلي ويدي البطولة ويدي كلشي هو. ودابا ملي يجي واحد اخر تقول لي. اذا عاد غتقصى، معنى راه شحال هذيك كنا كنقولوا الرجاء راه ما خصهاش تبقى تخدم على ال litige. الرجاء ماشي عيب الا واحد العامين ما دات حتى شي حاجه، وراه في الاصل راه ما دات حتى شي حاجه. كتجي تشوف واحد 3 سنين كتلقى الرجاء ما دات والو، عاود كترجع des titres، عاود كترجع، عاود كدير. الله يعز الفشل، الله يعز الفشل. شتي انا فاش كنشوف عباد الله راه نتسطى. شتي انا فاش كنشوف جمال السلامي عباد الله فوق جا وجا من بعد ما الرجاء كانت غاده في la chute، غاده نازله، بطوله عربيه، قضية مرونة مضاربة بين جراو على اللعابه. مدرب. جراو على مدرب. شنو دار جمال السلامي؟ كورونا، 0 درهم، ما كاينش انتدابات، ما كاينش الجمهور. جمال السلامي دا بطوله. terrain كيصفر، كتسمعها، السلامي كيهضر مع اللعابه: "أه، تسير، حيد من، دوز من، 4 4 2 5". لا جمهور، لا فلوس، لا انتدابات، لا والو. جا دار عام خيالي. الرجاء ما داتش بطوله 10 سنين ولا 12 عام ولا ما عرفتش. كانت 7 سنين ودوزوا 10 13. المدربين من من 2013. من 13 ل 20. ودوزوا فيها 10 ديال 10 المدربين. السميات. ها السميات، ها كارتيرون، ها فارتيرون، ها سميتو هذا. غاريدو، محفوظ، غاريدو، ها هما. كرول. ها هما. بن شيخة. كرول، الشيخه. وزيد وزيد. والو، ودا بطوله، ياك؟ ودار معاك demi-finale ديال ال Champions League، ما درتيهاش من 2001 يمكن من الزمالك. 15 عام، 15 عام. 15 عام، ووصلت لك ال finale ديال البطولة العربيه، دخلتي بها واحد 6 المليون ديال الدولار، وخرجوا داروا عليه وقفه احتجاجيه، نقطع حوي. لا لا لا، شنو ندير انا؟ لا، راه هادو اللي خرجوا هما اللي خصهم يقولوا لنا حنا شنو نديروا. وكان حنا اللي مسطين، هما اللي وخارج شي قتلهم واحد ولا شي كيقول لك حاجه. هذاك فاشل، الفشل هذاك فاشل. واحد الناس ما ملي بدات يمكنش. الرجا كتكبر وغادا في هذا، ما خصهاش تكبر. الرجا ما خصهم خصهاش تلعب يريبوها. بوليدات، الرجا خصها تبقى marché مفتوح، انتدابات باش الناس تاكل اللي بغات، الناس دير اللي بغات. هذا هو علاش ما يليقش واحد بحال سلامي ولا واحد بحال جريندو ولا واحد بحال السفري، ما يليقوش ولا زكريا عبوب ولا مباركي ولا، ما يليقوش للرجاء. علاش؟ حيت كيعطيو الفرصة لولاد الرجاء يلعبوا، يهزوا ال tenue، وباغيين وحدين باغيين يديروا الهوية بالناس ماشي ولاد الرجاء. واش هذا؟ وراه ولاد الرجاء هما اللي غيديروا الهويه، اللي لعبوا من الصغر، انت كتصرف عليهم وكتخسر عليهم، راه هما اللي غيلعبوا، غيوريوك اشنو كاين. ملي السلامي دي بطوله ما ديتيهاش اكثر من 13 عام، ووصلت لك ل demi-finale ديال ال Champions League اللي ما كنتيش تحلم بها، كنتي كتفرجها في التلفازه، ووصلت لك ل demi-finale في كورونا، ودير اخطاء بدائيه، وما كانت الرجاء توصل ال finale à l'aise بهذيك الفرقة اللي كانت عندهم، ودير finale ديال البطولة عربيه، ومن بعد تقول لي سير بحالك ودير عليه وقفه احتجاجيه. اذا ما يمكن، اذا كاين شي حاجة اللي impossible. حنا à chaque fois كيجي شي مكتب، الا ما مشاش مع بعض الجماهير اللي باغا ولا بعض الناس اللي كتستافدوا. هذا العام فين بانت الوضوح، بانت مزيان بان الرجاء كاينين بزاف ديال الناس اللي كيسرع، الخدمة ديالهم هي التسريح، الخدمة ديالهم هي انهم يخليوا الرجاء غارقه، الخدمة ديالهم هي انهم يكذبوا ويديروا افلام. لان كينتعشوا في هذا الوضع. كينتعشوا، كيخدموا، خصهم يخدموا. دابا البدراوي جا دوز عام، السيد جا باش يجبد الملاير، جبد واحد 2.5 المليار، خدم، دار داكشي اللي خصو يدار. خصنا نتجامعوا الا ما دارتش النتائج واحد العام، ولكن نخدموا، نتجامعوا، نتعاونوا. راه دار لكم الرجاء تجمعنا، وشكون واخا انا بدراوي، اش علاقة ديالي بالرجاء؟ ما عندي علاقة بالرجاء. انا طلبوني الفلوس جيت، عجبني الفيلم، عجبتني. حتى هو فاش جا مشى مع ال mode، غنبلبلوها، غنفرفلوها، غنديروا ميسا، مشى معاهم، حس بالدعم، قال انا غادي ندير لهم رجاء تجمعنا، غيجمعوا واحد 2 المليار ولا 3، وانا نجبد انا واحد جوج، وغنفرتكوا هذا الفيلم. فاش طاح في الواقع خلاوه كيتبلبل بوحدو بوحدو. زيد اخويا تبلبل، دوز دوز هنا. شحال جمعوا؟ جمعوا 4 ريال، صحابو جمعوها. النهار اللي دازوا الانتدابات، المرة الاولى خلص، زيد عاوتاني خلص. فاش دار، شكون اللي لقى؟ ما لقى والو. لقاو هذوك صحاب les sites دايرين عليه الحملات، نديروا الصوت بحالو، نديروا les pages. وشحال عندك انت pages؟ 40. شحال عندك انت؟ 30. شحال عندك انت؟ كذا. هما راه جمعوهم البارح كاملين، كاع هذوك les admins وهذوك اللي خرجوا كيسبوا وكيعايروا، هما دار عليهم tour de rôle. اجي يا وليدي لهنا، تعال تعال لعندي، اجي وكتب وجي وسب. كلشي دابا هو تجمع، ولكن حتى كيفوت الفوت واحد. وانت من النهار اللي بدات الكره، النهار اللي الراجا تخلقات، عمر شي واحد ما عطى 1000 فرنك. كيعطي وكياخذ، كيعطي وكياخذ، استثناءات قليله جدا. واحد جا عطاك 2.5 المليار، سير في حالك. 2 المليار عام الاول، يعني كون بقى راه مازال يزيد. مازال يزيد. مازال يزيد. راه ما يمكنش تخلي الرجاء مثلا واقفة وما غير. ولكن نعطيك 2 المليار، وقلنا شحال من مرة ما تبقاوش تسبوا الناس. واش انا نعطيك 2 المليار وتقول لي وتعاير لي امي وتعاير لي والديا؟ وتعاير لي. ودابا انا راه قلت هذيك النهار كنضحكوا بها. دابا البدراوي عنده في الشركة ولا ال holding ديالو 11000 واحد خدام، فيهم bac plus 8، bac plus 6، bac وكيتعاملوا بالاحترام. يجي المدير العام، كيجي واحد ما بغيتش نضحك على الناس ولا نستهزئ من الناس، ولكن واحد ما قاريش، ما مشارجي، ما عرف شنو، يسب وعير واحد اللي باش كتفهم. راه هذه هي les détails اللي ما قالوش البدراوي، حيت تقولوا لي النهار الاول يقدر ما يجيش، يتخلع، يقدر ما يجيش، يقول لك انا كنسير 11000 واحد، يجي واحد يبدا يسب ويعير فيا، ما مالي ما نحمق؟ ونعطيك 2 المليار وتسب لي امي وبا وعائلتي؟ نقدر. خويا خويا فرقتك. ولكن يجي وجهوني، اجي وريوني، اجي قولوا لي خصو يدار، ماشي يقولوا لي عندك المنخرطين هذوك القدام كلهم، لا شويه، لا خصك الناس ديال التجربه، لا بعد على هادو، لا هذاك عادل العمري فاعل، هذاك بالعودي داير، هذاك فلان داير. وفي الاخر شنو النتيجه؟ واللي في حال مشيتوا وليتوا كتقولوا هو اللي فشل. وكنتوا تحملوا معاه المسؤوليه، بقاو معاه حتى الاخر. موتوا معاه بان فعلا حنا اللي جبناه وحنا كذا والسيد غلط، وقولوا لي الله يعاون. الفشل راه عادي، الفشل راه ماشي فشل، هو اول بداية ديال النجاح، لان فشلتي في هذا اللي ما تعاودهاش، معنا ما غتعاودش نفس. على دابا البدراوي الى مثلا بغى يزيد عام، واش غيعاود نفس الاخطاء؟ غيعاود نفس طريقه التعامل في الانتدابات؟ غيعاود يثق في نفس الناس؟ ما يمكنش. عرف شنو كاين، عرف الحقيقه، عرف التجربه، عرف الواقع. يسير دابا يسير افضل بكثير من البدراوي ديال البداية ديال العام، لان خدا تجربه وعرف الواقع كيفاش داير. وحنا انا هادشي كنت كنقول الناس اللي معاه ربحوه الوقت، ربحوه الوقت، ما تخليوش يوقع في الاخطاء اللي انتم عارفين اشنا هي وعارفين شنو. راه ثلاثة ديال الميركاتو دازو خايبين في الراجا، ما تزيدوش ميركاتو اخر. راه الراجا عنده بزاف ديال les litiges، ما تزيدوش ديال litiges اخرين. عرفوا وجهوه كيفاش انه يتعامل الاتجاه الصحيح. مني وجهتو في الاتجاه اللي بغيتو نتوما، والله العظيم انا نقولها بصراحه، قلت لي واحد النهار، قلت لك اللي غيوجهك غير المصلحه، غيوجهك كيبان لك راه كيوجهك لمصلحة الراجا، ولكن هو كيوجهك لمصلحته باش يحافظ على المصلحة ديالو، حيت بزاف الناس كيستافدوا من الراجا، وشي ناس ما بقيناش كنسمعوهم كاع، ولاو يكتبوا ضد البدراوي اللي كان البدراوي حبيبهم وصاحبهم وخوهم خارج وما خارج الديار. دابا ولاو هديه من السماء. هديه من السماء. البدراوي، ويزيدوا فيه ويديروا فيه. شوف عندك هذوك المنخرطين، بعدهم منك، ما عندك ما دير بهم، عطيهم اتساع، هما اللي خرجوا علينا، حيدهم. لا خصاك الناس الحريفيه، نهار اللي جاب الحريفيه ولاو يضربوا لي على البلايص. ولا واش انا ما غناخذش اللجنة التنظيميه؟ لا واش انا ما غنكونش نائب الرئيس الاول؟ لا واش انا ما غنكونش؟ بداو كيتباكاو. وفي النهار اللي قال لهم جبدوا، انا شحال جبدوا؟ انتم مليار، جبد جوج، جبدوا انتم جوج، جبد اربعه. اش لقى؟ بح، كاين تا واحد ولا المعلم. شوف، انا بالنسبة لي هذه تجربه مهمه. علاش؟ لان كان اختيار ديال الجمهور، والجمهور بدا كيدخل في التسيير. دابا خاص الجمهور يعرف بان الرجاء خاص تسير من المسيرين ديالها. علاش؟ هما اللي عندهم الحقيقه، هما اللي عندهم المعطيات، هما اللي كيعرفوا شنو واقع. ولكن خص مسيرين اللي عندهم الشخصية القويه، والمسيرين اللي داروا اشياء ايجابية في الرجاء او غير رجعوا مرحبا. الا ما كانش، يكون شي واحد اللي عنده القدرة على التحمل ديال الضغط، لان الضغط في الرجاء ديما غادي يبقى ديال الجمهور، واخا تقولي ما لاعبش على الالقاب، واخا كذا، ويمشي معاك ويشجعك ويشجع الوليدات الصغار، ولكن دائما غيبقى الضغط داخل فريق الرجاء الرياضي. بالتالي خص واحد الانسان اللي يكون عنده تجربه. باش يربح الوقت في التسيير ديال فريق الرجاء الرياضي. خاص مرحلة ما بعد البدراوي تكون في المستوى وتزيد يعني الرجاء تخرجها من هذه القوقعة ديال les litiges اللي كاينه، لان افه الرجاء بشكل كبير في المحيط ديالها وفي les litiges اللي كثار، واللي كل مرة خاص. دابا هو خاص مليار من هنا للصيف، مليار كثار. مليار غير اللي طاح دابا. اما الا كان باقيين احكام اخرى كتسال، وباقي واحد l'agent ديال شي شركة اللي كانت داخله في مالونغو طالبين شي 700 مليون راه في الفيفا، وتزيد يعني راه شحال غتولي ديال les litiges. ف والعام الجاي ما كاين والو. واللي باغي الرجاء يخرج بكل صدق وبكل صراحة ويقول لك انا غنترشح، ويمشي يحط الترشيح ديالو ويجي ويعطي البرنامج ديالو، ولا يقول اشنا هو التصور ديالو للرجاء، ويخلي الناس تحكم. تحكم. فهمتي؟ ما تاوريونطيوش الناس، كل واحد ثاني نبداو نقولوا نضغطوا ولا نبداو نسبوا، ولا مشيتي مع هذا نديروا لك، ولا مشيتي مع هذا نفعلوا لك. خلي الاختيار يكون حر بناء على التاريخ ديال كل واحد في الرجاء، وبناء على كل واحد اشنو دار في الرجاء وشنو عطى الرجاء. الا انا غتقول لي احسن من يرجع، نقول لك مرحبا، لانه فعلا السيد جا ودار اشياء ب0 درهم وبالضغط وبالجمهور وبكذا وكذا، ودار نتائج ايجابية وحقق القاب وخلى لاعبين، خلى فرقه اللي مشات دات la CAF، وخلى فرقه اللي مشات دات السوبر الافريقي، دارت القاب. معناها هذا بالنسبة لي كيفهم في الكره ودار اشياء، غلط في اشياء ولكن الايجابية ديالو كانت في المستوى. تقول لي هذا يرجع، نقول لك مرحبا، تقول لي زيد، نقول لك مرحبا، تقول لي، ولكن خليو الناس تخدم، خليو الناس تسير الرجاء بداك الشيء باش تزيد الرجاء لقدام. علاش ما يقدروش يخدموا كلهم؟ الا كان هذا هو السؤال، علاش في ال top ديال الرجاء كان غلام وحنات والصويري وعمور كانوا كلهم كيخدموا داخل الفريق؟ علاش ان عكسنا؟ نتمناو. علاش هما دابا كيعرفوا يتجمعوا بيناتهم، وتجمعوا كلكم في بيرو واحد، الزيات بداك الشيء اللي عنده، بودريقه بداك الشيء اللي عنده، حسبان بداك الشيء اللي عنده، والتكامل. راه كان مرة كيكون حنات كيمشي حنات معاه في البيرو تاع الصويري كيمشي. علاش هادو خمسة ولا ستة كانوا مفاهمين وكي كل واحد كانوا مفاهمين؟ علاش هادو لا؟ لان كانت بكل صراحة كانت الرجاء هي المصلحة الاولى، هي الرجاء. وكان وعرفتي اللي زوين، وانا قلت لك هذه الهضرة وانا نتفكر واحد السيد رجاوي صاحب البدراوي، وقال لي شوف، والبدراوي قال لي كنت هضرت انا وياه، قال لي شوف انا راه مش المشكل ديالي هو انا نبقى، قال لي انا راه نخرج من الرجاء ونعاون اللي غيجي، نعاونو ماديا ومعنويا، اي واحد غيجي دابا الرجاء انا نعاونو. وهذا الشيء اللي هذا الفكر اللي خاص، ماشي انا ما كاينش تريب، لا انا ما كاينش نعاون، وراه هذا هو اللي خارج على الرجاء، هو ان انا كرئيس مشيت ما خاص اللي يجي من موراي يكون احسن مني. انا كنتكلم على الرؤساء السابقين مع استثناءات بطبيعة الحال باش ما نظلموش كل شيء. انا دائما دابا كنقول بان المرحلة المقبلة مرحلة مهمة في تاريخ فريق الرجاء الرياضي، خاصها تكون في مستوى افضل، يعني على مستوى التسيير، على مستوى النتائج، على مستوى يعني الاهتمام بالفئات الصغرى باش يكون عندنا جيل ديال اللاعبين ولاد الفرقة اللي يلعبوا ويهنيونا من كثرة الانتدابات اللي ما كتعطيش نتائج ايجابية ولا اللي ما كتعطيش اضافه وكتخلي اللاعبين يمشيو litige. هذه فترة مهمه، اما الرجاويين غادي كما كنقولوا ينعلوا الشيطان ويمشوا في الاتجاه الايجابي ويديروا يد في يد باش يخرجوا هذه الفرقة من هذا المشكل، اما عاوتاني غتبقى الصراعات وغيضيعوا على راسهم عاوتاني يعني واحد الحقبة جديده، واحد العامين ولا 3 سنين، ويجيو عاوتاني يبداو يقول لك لا وخصنا نعاودوا من zéro، وهذا الرئيس ما صالحش خصو يمشي في حاله. راه اللي ضيع الوقت على الرجاء وخلاها في هذا الشيء هما مواليها، هما المنخرطين، هما الجمهور ديالها، هما المسيرين ديالها، هما المحيط ديالها، هو اللي خلى الرجاء في هذه الاشكاليه. لان الرجاء راه توجت بالقاب في عز الازمه، ولكن دائما هشه، دائما كاينه ازمه، دائما كاين صراعات، دائما شي مرضي بشي، دائما الرئيس ما خصوش يفوت عام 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 ونص الا طول ويمشي بحاله، خص توجه الاتهامات، خصنا نخرجوا عليه اشاعات، خصنا نحاربوه بصفحات فيسبوكيه، وتلي غيبقى هذا الشيء في الرجاء ولا اللي الرجاء غتبقى تعاني من هذا المرض هذا. oui d'accord واخا.